السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد النهاردة، وصفة جميلة جدا لكل اللي عنده سعال، اللي هي كحة ناشفة أو كحة مصحوبة بالبلغم. يا جماعة، عندنا مكون جميل جدا جدا والله، ومليان فوائد. ده للهضم، للقولون، للي عنده كحة قلنا، للبلغم. يعني بصراحة جميل جدا والله العظيم، وصفة مجربة. والله أنا جربت الوصفة دي، ويا جماعة جربوها زيي وقولوا رأيكم ايه. معايا هنا كمون. طبعا الكمون عندي في كل بيت، كل بيت من البيوت المصرية بتاعتنا عندنا الكمون، سواء مطحون أو حصى. أنا عندي هنا حصى جايباه أهو، بس ده ما حمصتهوش. وعندي المطحون ده كان يعني حصى كده. طبعا أنا حمصته وهو حصى وبعدين طحنته، فبقى عندي اللون أغمق شوية. وطبعا والله هما في الحالتين جميل جدا. أول حاجة أعملها، هاخد كده معلقة منه او نص معلقة يا جماعة كده، واحطها في كوباية، وعندي مية مغلية كده مثلا. انا بس بحاول اوريكي الوصفة بتاعتي اهو. وحتى لو عملته اللي هو المطحون، ادينا هحطه برضو كده، وهحط عليه طبق شوية لمدة مثلا دقيقة، يختلطوا ببعض المية بالكمون عندي. لحد بعد الدقيقة هشرب المية بتاعة الكمون دي، او مشروب الكمون. وقد ايه جميل والله العظيم، الوصفة دي مجربة. يعني انا كان عندي على طول الكحة دي ما بتسيبنيش في الشتاء، علشان عندي برضو الجيوب الانفية، فعلى طول تلاقي حساسية الجيوب الأنفية، ويا إما كحة كده ويا إما بلغم، أعزكم الله. وعندي جوزي برضو كان حالة كحة شديدة وصدره وجعه تعبان جدا. مجرد ما شرب مشروب الكمون دوت، والله يا جماعة زي ما بيقول المصريين كده، عسل واتغسل. قد ايه قد ايه جميل. انت بس مش هتشربيه مرة واحدة، هو انت هتحسي بالمفعول من اول مرة. بس حاولي تشربيه مرتين 3 في اليوم. الوصفة جميلة والله العظيم ومجربة، ويا ريت تجربوها وقولوا لي رأيكم ايه. وعلى فكرة الكمون ليه حاجات كتيرة أوي، فوائد كتيرة أوي، غير كمان اللي هو السعال، وغير البلغم. كمان مهضم جدا، يعني ده بيساعد على الهضم بطريقة جميلة، وبيفضي البطن من كل الغازات. بجد الكمون جميل، وفي كل بيت عندنا. وبتهيألي ما فيش بيت في البيوت المصرية ولا البيوت الوطن العربي كله ما فيهاش الكمون، حصى او ناعم. انت تستعملي الطريقة اللي انت عايزاها، او ممكن عايزة تغليه على النار كمان، بيبقى فوائده احسن. وبت يعني الزيوت بتاعت الكمون بتتفاعل اكتر على النار مع المية، سواء مية من الغلاية سواء مية على النار وغليتيه، الاتنين جميلة جدا. انا جربته بدي وجربته بدي، وجربوه وربنا يشفي يا رب كل مريض، وما يجيش حاجة وحشة ابدا لأي حد يا رب. وبقول لكم اذا عجبكم الفيديو ان شاء الله اعملوا اشتراك في القناة، وفعلوا الجرس، واعملوا لايك وشير، ويا رب يعجبكم، وعلشان يوصلكم كل جديد يا حبايب قلبي. والسلام عليكم.